الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، وهيأ لتربية الأسباب من نعم الرغائب وحب الأقارب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، دافع المصائب والنوائب. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أوتي جوامع الكلم والمناقب. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه ففازوا بأعلى المراتب. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية أداء عقوق الوالدين، وهي واجبة على كل ولد بنص الكتاب والسنة. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه ثلاثا. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك والديه عندك الكبر أو أحدهما ثم لم يدخل الجنة. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، ما حق الوالدين على الولد؟ قال: هما جنتك ونارك. وقال عليه الصلاة والسلام: كل الذنوب يغفر الله منها ما شاء إلا عقوق الوالدين، فإنه يعجل لصاحبه في الحياة قبل الممات. وقال عليه الصلاة والسلام: حق كبير الإخوة على صغيرهم، حق الوالد على ولده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. بارك الله. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، ففاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة.
وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: حامل القرآن حامل لواء الإسلام، فمن أكرمه أكرمه الله، ومن أهانه فعليه لعنة الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم.